محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة. محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة. من صلى صلاته بتحلى بصفاته يا بقت اللفت القماشي يشفع له في مماته. من صلى صلاته بتحلى بصفاته يا بقت اللفت القماشي يشفع له في مماته. محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة.